السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا قبل لا نبداو كاع، عندما تشاهد أنصار يدعون بالوطنية يفرحون لهزيمة بلادهم من أجل مدرب أو من أجل لعاب، فاقرأ السلام، فاقرأ السلام. هذه نقولها لكم والله العظيم، قرأ السلام برك، قرأ السلام عليهم. تفرح لبلادك. حنا سبحان الله، كنت انا ضد وارجع مدرب لي راح ولا محرز ولا بلايلي، واش داروا contre موريتانيا. موريتانيا خسرت مع السودان 2-0 في بلادها مع موريتانيا. هذه هي. رانا نشوفوا واش زعما كنا او خسرنا، وحنا خسارة رانا جايبينها من 2021 وارواح، رانا من 2021 وحنا ندورو في بلاصتنا. شادرنا à part 2019 كسر خير القايد صالح وبن صالح، كان الحراك، شينا Coupe d'Afrique جبناها. شادرنا ومن بعد شادرنا اللعابه غير هما، والمدرب غير هو، والانصار غير هما، راه يشر غير هما. هذه هي شادرنا حنايا. على بالي بلي غادي تخرجوا منا، على بالي تخرجوا فرحانين فرحانين، على بالنا بلي فرحانين. خسرنا معركة، مازال الحرب، ما خسرناش الحرب. كي تشوف انايا، كي نشوف عطال شد بونجاح هما اللي يتحملوا المسؤولية تاع الهزيمة. عندنا سبحان الله كاين لاعبين اللي داخل فيهم الشك سي محمد، surtout deuxième mi-temps، كاين لاعبين اللي داخل فيهم الشك. مالكم اصاحبي، لاعبين داخل الشك داخل اصاحبي. ها والله شوف انت، الناس فرحانة، الناس فرحانة. كانوا بكري يخرجوا يقول لك مؤامرة، كانوا يخرجوا يقول لك مؤامرة. وين راهي مؤامرة؟ وين صحاب مؤامرة؟ وين؟ حنا ما راناش نقولوا مؤامرة، ما راناش نقولوا مؤامرة. لاعبين فشلوا، ما نقول لا مؤامرة، ما نقول عندنا بيناتي، ما نقول الفار، ما نحصل في تا واحد. عبنا خسرنا، ما نقولوش مؤامرة. ودي ما راناش نبكي انايا، ما ولا نعبد مدرب ولا نعبد رئيس اتحادية، ولا راكم غالطين. نقول لكم باللي مازال السنغال دارت match nul في بلادها، السنغال دارت match nul في بلادها، ولا ليبيا مكلاسيا premier، ليبيا مكلاسيا premier ليبيا. والله انت كي تشوف انت كي والله لا كاين الرب العالي. وين تشوف ومن بعد يخرجوا ناس يقول لك اعداء، يوم فرحانين قسما بالله، لا ناس لا فرحانة. انا على بالك باللي مشي غازتني خسارة، غازتني ناس اللي راهم فرحانين. والله ما غازتني خسارة قد الناس اللي راهم فرحانين. كنا صح، كنت انا ضد هذا المدرب، الاتحادية كنا ضدها، بصح jamais بغيت الخسارة لبلاديه. الناس تكومونتي direct فرحانين فرحانين normal. voilà انا نقول لكم روحوا شوفوا طبيب نفساني يا ودي. الناس هذه اللي فرحانة والله تنجم تروح تشوف طبيب نفساني، والله العظيم. والله روحوا شوفوا طبيب نفساني. انا نقول لكم راكم مرضى. ناس فرحانة كاشتي للناس، راكم فرحانين. بقيت مخلوع على بالك، على بالك الجزائر كاع كيما هاك، رانا كيما هاك حنايا. بصح ما كناش نفرحوا لبلادنا. تخسر ما نفرحش، كي تخسر ما نفرحش، نخسر ما نفرحش يا سي محمد. والله لا الناس راهم يعيطوا للمدرب، جيبوا المدرب الاخر، جيبوها، جيبوا نديرو زويزف، نديرو زويزف هانيك رئيس اتحادية. لا جيبوا جيبوا. انا نقول لكم ناس فرحانة على بالك، طايره بالفرحه، لا اله الا الله. ودعم شتا انا جايين من ال Coupe d'Afrique، جايين من ال Coupe d'Afrique، موراها شتا خسرنا في الكاميرون، ما روحناش Coupe du monde، وزدنا خسرنا مع موريتانيا، وزدنا خسرنا مع فريق كبير غينيا. على كون كان المدرب وكان محرز وكان بلايلي وكانوا، على كنت غادي تربح نتايا غينيا، بالك ما تماركيلاش كاع، محسوب حاجة كبيرة ولا كي. شوف غلطات كيفاش، الاهداف كيفاش تسجلت. لا اله الا الله محمد رسول الله، والله العظيم. عاد قال لهم سوف تبكون على الزمن المدرب الماضي كثيرا، خاصة يعني الجماهير اللي كانت ضده. لا شادرنا قلنا شو شادرنا، ما ربحش Coupe du monde، مدرب اللي كان ما داكش Coupe du monde. ولا قال لك ربحتو العيب مع l'entraîneur اللي فات ومحرز وبلايلي باطل. ايا الشبعوا دروك من الهزائم، يعني كارين الخير. با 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 با. والله لا بصحتكم هود. والله لا فرحانين ولا والله لا فرحانين، فرحة مكاش فرحة، والله ما تأمن راسك. ريحوا، راهم من موريتانيا ما فرحوشي، من موريتانيا والكاميرون ما فرحوشي. كاع ولاو يهضروا على الاخرى كسموها، يهضروا على ال tactique de jeu، يهضروا منا كاع ولاو يعرفوا كاع. مع الكوت ديفوار دينا ثلاثة ما كانوش يعرفوا ال tactique de jeu. مع وين كنتو؟ مع الكوت ديفوار، مع الكاميرون وين كنتو؟ مع موريتانيا وين كنتو؟ والله لا فرحانين، الله يحفظه ويستره ولا عمي، والله لا فرحانين. كان لي شغل كنا حنايا مسيطرين، ولاو اضعف المنتخبات يفوزوا علينا. غينيا استوائيه فازت علينا، موريتانيا فازت علينا، كاميرون راه يخلص في ال groupe تاع ليبيا، راه يخلص في ال groupe تاع ليبيا. والله ايوي هذه يا خويا يا ناس، والله لا فرحانين. les commentaires، تشوف les commentaires، لا اله الا الله محمد رسول الله. تشوف يوتيوبر فرحانين، تشوف والله لا بزاف. والله لا اله الا الله محمد رسول الله. والله ما غايضتني خسارة قد الناس اللي فرحانة. الجزائر كيما هاك، المواطن الجزائري ولا كيما هاك، والله ما فهمنا، والله العظيم. هذه الا معركة واحدة، والله لا الا معركة. علاش بونجاح دخل؟ ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وما تنساوش فانيك تفعيل الجرس، واللي مشي abonné ي abonner معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيتو.